ناس دخلوا علي يبون قصة الحمار. في قصة حصلت لي عام 1410، قسم بالله انه صحيح يا جماعة. كنا ذاك الوقت مخيمين بالبر، وكنا نلعب بلوت، واللي يهزم اما يزين شاهي ولا يطبخ ولا يسبع، هذا شروط البلوت. لعبنا بلوت وهزمت انا، قالوا يا الصلحي عليك التسبيع. قلت يا عيال برد. قالوا عليك التسبيع. قلت خلاص يلا. وانا جالس اسبع يا جماعة بالليل، يمكن الساعة 10 بالليل 9 10، وجي يمر من عندي حمار، والتفت وناظر حمار، ناظر ولو حمار يضحك، وناظره يناظرن. والله العظيم يا عيال ان الحمار يضحك يناظرن، والله العظيم يا جماعة انه مثل كذا الحمار قايل. وناظر لقيت وكان بيدي ملاس، قسم بالله من قوة الحلت يا جماعة، حلت الملاس إن تعدت الغلاف الجوي، يحسبونه قمر صناعي الحين أمريكا. أركض لما العيال، قلت يا عيال تعالوا شوفوا حمار يضحك مر من عندي. قال معنا واحد ذاك اليوم دب نسميه حنا أبو ديود، الله يذكره بالخير. قال أبو ديود علينا يا الصلحي علينا، راح سبع. قلت والله العظيم يا أبو ديود إنه حمار مر من عندي يضحك. قال علينا. ضاق صدري يا جماعة، خلاص لزمت انصن الحين، واطلع وويت من عند رواق يمين ويسار، ولا ما هو بالحمار. اروح لما المواعين، اسرع تسبيع بالعالم، ما اخذ وقت ولا 3 ثواني، واقول بهن وانفضهن واجيب المواعين لما العيال. تعشينا، يوم تعشينا وجينا بننام، ويبدا يلقطنا التفكير والهوجس. قلت هذا جن، الحمار جن يبيجونا وانا نيم. يوم جيت انام بديت افكر، قلت شكلي مسبع ببيت جن، الله العالم اني مجلسهم. والحمار اللي يضحك هذا اللي مر من عندي جارهم، قلت اكيد جارهم وعندهم عزيمه ذولا، ولا اعزموا جارهم ويضحك الحمار انه يشوف شيء ما اشوف، اني اسبع عند الرجال. قلت الله العالم اني اشوف مسبع بالمجلس ولا بصاله بيتهم، هي جن، انا قاضي خلاص بصمت. ويروح ذيك الليل تقلب وانام بين، يصير ذيك الليله ليلين. الشاهد اني نمت. يوم صار الصبح قلت الحمد لله ما جانا شيء. قلت للعيال ابى اروح اجيب حليب، لنا جماعه حولنا، قلت ابى اروح اجيب حليب، عندهم بعرين وغنم من اللي بيخاوين. قالوا العيال كلنا نقوه. قلت اركبوا. وحنا متزبلين، رحنا لامهم حنا متزبلين يمكن عنهم 300 متر 400 متر تقريبا، والاحمار بو ينظرنا ويضحك. قلت للعيال شوفوه يضحك، ويجي ينظرونه العيال، قالوا انك صات، ولا حمار قال انتذا. قسم بالله مسكنا الراعي قلنا وراه الحمار يضحك. قال لا ذا يا حول يوم هو صغير جاي نحصني واكل براطمه، وصار اثر ماله براطن، قال انتذا حمار. قلت الحمد لله والشكر، وعلى العموم الى الحين حي الحمار. شكرا وتحياتي واسفين على الاطاله يا شباب، تحياتي، شكرا يا حلوين.